هكا كي نتبلوكا نحس ناقصه inspiration. ايه. نحملو نرجع نخدم. في البيرو. اكثر من رواية قاعدين تكذبوا فيها نتاع الراجل ومرته ما ينجموش يخدموا مع بعضهم، السوايع الكل يشوفوا بعضهم في الدار، في الخدمه، في الثنيه. ما تصورش روحي نكون حاجة اخرى كان مش architecte. كان اول حب همام. ديما عندك هكا شريك اللي يقويك حتى كي تضعف على حاجة اللي شكون يطيح اكثر في العرك كي تصير هكا، انت وفاء؟ بالحق. علقت التليفون منها، قلت لها هذايا راجلي، قالت لي مهبوله، قالت لي مهبوله. فما ايامات تبكيو في البيرو؟ binôme ي توفى. ربي يرحمه، الصاحب اللي خلى بلاصته عليك، الصاحب. client جانا يحب على suite كيما بورقيبه. اصحابك في الجامعه، اصحابك العائله، ما كانوش يقولوا لك سيب عليك من همام؟ لا. واكثر حاجة ننصح déjà العباد، خذ وقتك في l'étude، راهو مش فايده امشي لل architecte وحضر لي plan فيسع وباش تبدا تبني. بعثنا POC. بعث POC في الوقت هذا؟ وقعدت نستنى. تحب l'architecture اللي نحب، une belle fille و en plus من ال région تاعنا اللي هي من جمال. من احسن الزوجات كنت باش تقول. لا لا، اي ظهر لي. عندك تجارب. زلقت. حلم كل تونسي شنو؟ يبني دار. معناها انت تصور ليه يتحقق في حلم هذاك.